الحمد لله رزقنا رب العالمين بالغيث النافع ان شاء الله يا ربي ورزقنا ان شاء الله اجواء مليحة الله يبارك في بلديه بوحاتم. هذه البلدية كما نقولوها عالية على المناطق كل، كل ما يصب الثلج على 1000 يشدنا احنا الله يبارك لهنا، ربي يطرح البركة ان شاء الله، الله يجعله غيث نافع ان شاء الله، وان شاء الله دايما هكذا ان شاء الله. ومرحبا بكم تجيو تتعشاو عندنا، احنا درنا اليوم الفطير بهند عرب، مرحبا بكم، درنا العشاء الى تجيو مرحبا بكم ان شاء الله.